ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعدالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية وقتاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة؟ ردي بالك على حياتك وهناك. Thank بابا كليت؟ منين يجي قلب على الماكلة يرحم باباك. من الجوع بابا، من الجوع. انا تاني ما قدرتش ناكل. من البارح انا نتفرج على الناس هاد اللي تسوفري، واحد يقول الحمد لله على كل شيء. ياه بابا طلعت لي على قلبي. من البارح وانا نخمم، قلت كاش ما نصدق حويجه منه، صدق على يما مسكينه. واش رايك؟ ولا بنتي لا حاسه بيا، تخمي غير على الناس. انا مانيش حاسه بيك بابا. سالوا لي دراهم بزاف، وكان ما نرجعهمش والله ما على بالي واش راح يصرى فيا وفيك. دراهم بزاف؟ مين جاو هاد الدراهم بابا؟ وليت لعمايلك. وليدي سمعيني، ما سمعتش مليح. وين راحوا دراهم؟ نوكل، نشرب، نلبس، نصرف، نداوي. الدنيا غلات، ما لحقتش. واش راك ناوي دير بالذهب يما؟ نشاورك. محال. ليش علاش نشاورك؟ ذهب مرتي وانا حر فيه. ما تديهش بابا، ما تديهش، ماهوش ديالك بابا. طلق بات كلش بابا، ضرورة حيطان. يما مات بالقنطة غير في عايلك. ما تديهش. ولا عزيز عليك ذهب عمرك ما لبستيه. عايشه كي البونيشه، قاعدة في الدار، لا زواج لا نسيب كيما الناس. دا وين قلتي لي بلي انا نصدقو؟ يا بابا قلت نصدق حاجة منه ماشي كامل. علاش راك داير فيا هكذا؟ سامحيني يا بنتي، سامحيني. كان لازم عليا انا اللي نموت ماشي يماك. هي خرمني، ما نستاهلش نعيش. نستاهل. يا بابا خلاص ما تبكيش، ما تهدرش هكذا. انا عندي غير انت في هاد الدنيا، فهمت؟ انا بلا بك وحيده. هكا ولا هكا انا رحت عليه. كان ما نرجع لهمش دراهم هاد الليلة. بونديه لا دين لا ملة. بصح واش جابهم عندك؟ ودراهمهم واش درت بيهم؟ هذا كلش ما يهمش، اللي صرا صرا. انا خايف درك، مانيش خايف على روحي، انا خايف عليك بعد باش ما يصرى لك ولا. ربي يستر خلاص. اديه بابا. عمي ما قارديه عندك، ندبر راسي. لا لا اديه بابا، اديه وسلك راسك. الله يرحم ديك الحنينه اللي رباتك حنينه. القهوة بابا. تدخل في التاريخ. ايه تدخل في التاريخ، واللي يربح 500 مليون. اللي يربح 500 مليون، واللي يخسر ما سمعتش. ويا جماعة combat تاع اليوم مع زوج آلات حربيه، مع خونا باباي اللي الكبش تاعو تايزون. والكبش تاع خونا جاكوار بومباردي. ما توشيحش. خلي علي اخويا باباي ما فيها والو، خسرت خلينا نتبدل. قول لي تحب الكبده ولا القلب؟ علي خليل القروص غنير. هيا طلع. بومباردي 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 بومباردي. واش الزين راح نجيبو نهار كامل في الميزان والحساب، لازم تاكتيفي مازال عندنا شغالات. الحساب يطول العشرة المكسيكي خويا، ولا واش قال ماكايفر؟ الحساب مع البراني، وحنا رانا déjà 10. انت كل مرة دير لنا الهكا هادي. وقيلا نقص ال confiance بيناتنا. لا حاشا، كون ما كانش la confiance ما راناش هنا. انا مانيش مدير confiance في الصنايعي اللي دار الصياغة هادي. انت وانا على بالنا بلي نص الذهب اللي راهو يدور مدغول. الجماعة اللي بعث لهم الذهب هذا ما يديروش فيا انا confiance، donc لازم نعاود نثبت قدام عينيكم. جاكوار مضل يرفد الكابا direct. هذاك الجاكوار يشم الذهب مدرح من الحر، ماشي كيف كيف. والفاكر الاخرانية كيفاش؟ كاش اخبار؟ السمانه هذه تدخل، هذه كيف ريا. لكم الصح، والله غير غابني فيصل. زيد خليل حب يضرب باباي. انا مهمش بالدروب. تفضل سي جاكوار. صحيت صحيت صحيت، وهيا بسم الله، هيا هيا كمل قهوتك. ناقصه ملح. والله انت ديما تحب الحاجة مالحة. اليوم نهار السعد. قال لك كي تجي تجيبها شعره وكي تروح تقطع السلاسل. واش يا سعد جبت لي دراهمي؟ سرقتهم هادو سعد. ولا لعبت وربحتهم يا اخي، بولف تخسر ويعيشوا. وليش ذهب المرحومة؟ ما يكفوش هادو سعد. بالي ما يكفوش الدراهم اللي سلفتهم لي، بصح معليش لعب لي اللعبة الاخرى. يا ارحم روحك يا راجل. ايه اليوم نهار الاخر باش تجيب لي دراهمي ما جبتهمش، وزيد حاب تلعب دير في دارك الدين. اللعبة الاخرى ولا راك خايف؟ أنا خايف من ساعتك. اسمع، جيب القصة كي رجال، حط دراهمك ونلعب لخويا ونريشو ونشويه. مهم ما يكفيوش هذا. زيد لك مفاتح تاع طونوبيل. كروستك رايبة يكفيش. فتح الدار. دارك خربة، ما تجيبش سوبة، ما يكفيوش. شوف يا سعد، اسمع يا ابو مصباح، انا في الحاضر، كل حاجة في بلاصتها. على يا خويا سعد، كل ما نهضر معاك في هاد الحكاية تقول لي ماشي وقت. صح يا خويا معليش، ادي حدايدك وكروستك وفاتح الدار ما يكفيوش. زيد لك سمنه في يدك وشد لي دراهمي. ولا واش كي نربح واش ندير؟ تربح الذهب والمفاتح والدار تواك. والدراهم اللي سالهم لك سمح ما بيناتنا، وكي تخسر راك ربحت نسيب في كتافك، تربح راك رابح مبروك عليك، تخسر راك رابح ثاني. واش قلت؟ نلعب. نشوف أحيت، نشوف روحي تشوف. لا لا راك شباب، ولا ما كذبنيش ربي المرة الأولى اللي لبست فيها الكلاسيك نهار عرسنا. لك حاجة على بالك لو كان كملتي راكي styliste كبيرة اليوم. ما ندمت على حتى حاجة، مكتوب ربي ورضاية الوالدين. déjà مزية ما درتيهاش، sinon ما كناش تلاقينا. صح قول هاد الحطة كامل وين راك رايح؟ راني رايح الطليان، عندي affaire كبيرة مع ناس مهمين، نروح signer contrat ونجي. والزين يروح معاك؟ انا نقول لك affaire كبيرة، انت تقولي لي الزين، زين comptable يحسب غير الصرف، déjà من وقتها الزين يجي معايا. ما على باليش، ما هنانيش هاد ال voyage. عزيزة لو كانت تتهنى ماهيش عزيزة، تحب تجي معايا مرحبا. لا لا ما نجيش، بصح رد بالك ما تسيش زهرك، راك تعرف عزيزة. عزيزة شوفي خليني نفري هاد l'affaire. voyage الماجي راسي راسك، نروحو لفينيس. ان شاء الله. الله يبارك، ما شاء الله، جيتي تهبلي 5 وخموس عليك. بصح يا مليك على وشك لابسه الكحل هذا، والله ما راهو فال مليح. هيا خدي رايي ونوضي بدليه. مليكة مليكة بالك بالك الدموع، المكياج اللي درتولك دوك يروح خلاص. مليكة عاودي هيا راح الحال. خلاص خلاص مليكة. وردة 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 اختي سيي معاه، سيي معاه، هضري معاه انت. مانيش حابة، مانيش حابة وردة يخوف. مليكة سامحيني، الحاجة هذه ما نقدرش نديرها. على بالك بلي نحشم من باباك. وزيد انت على واش خايفة منه يا طفلة؟ باباك موش راح يرضى لك الهلاك، باباك بيه مصلحتك وحاب لك اللي فيه الخير. جاني شحال من خطرة ما حبيتش، مانيش حابة. خلاص مليكة، مكتوب وبالك فيها خير. مليكة هيا خلاص، هيا خلاص، هيا مليكة مليكة خلاص. معليش مليكة، خلاص خلاص مليكة. هيا ما تخافيش. مليكة ما تخافيش، روحي وزيدي خي يقولوا مهما وش يكون أرضاية الوالدين خير من كلش. خلاص العروس تاعنا راهي واجدة. خلاص مليكة خلاص، هيا. تفضل سي فريد، مبروك عليك دار وكروسه، الله يبارك. بارك فيك. ماذا بكم كملوا خليني نروح. يضحك يا ابو نسبه، اليوم نهار فرحتك الاولى. وراي العروسة. العقد راه واجد يستنى فيكم برك. زينب دخلها. ما شاء الله. تفضلي تقعدي العروسة، تفضلي. مصلحتك انت. ما تمسنيش. بما انه جميع الاطراف حاضرين ومتفاهمين، الشروط راهي متوفرة، العقد راهو حاضر، بقات المفاهمه. مازال ما تفاهمناش على المهر. انا راني طالب 10 ملايين. 20، ومهر العذراء ما يتحسبش، وحلفت باللي نعطيكم ال double على الشيء اللي تطلبوه وقليل عليه. مهري 100 فرنك. مهري 100 فرنك وانا اللي نتصرف فيه. هام بنات الاصول الشبعانات. عرفت تربي نسيبي العزيز. خليل وهي سيارتك ما ترجعيهاش. وين سني أستاذ؟ وين سني؟ قول لي وين سني باش. تفضل سيني هنا. صح. مدام تفضلي. تفضلي مدام. سي فريد تفضل. هلا سيدي. بقاو غير شهود. تفضل سيدي هنا. ايوا الشاهد الثاني سيني لي هنا. صحيح. مبروك عليكم. بارك فيك. مازلنا العقد تاع الشيخ خليل. فريتها فريتها. كلش راه واجد، الطوموبيله هي تحتها والامام راه يتسنى. بالنسبة هيا سلم عليك اخويا، روحي. يا لا بالنسبة، يا لا بالنسبة، يا لا. عروسة. استنى، تعرفي تزردي؟ مختار، علاه يا وليدي، علاه راك دير هكذا في روحك؟ تردي الغلطة فيا؟ ايه انت اللي غلط، راقد على ودنيك نهار كامل وانت شادي الحيوط، انت وما درتش même pas الحل عمرك. واش من حل يما، واش من حل؟ قولي لي الحاجة اللي مازال ما درتهاش. قلت القراية قريت، stage درت، دواسه دفعت partout، حفاو رجليا، ما كانش الخدمة، ما كانش العرف. اما ال transport ما عنديش حقه، ترولي ما عنديش حقه، taxiphone ما عنديش حقه. تحكي لي الحق وما حق. رايح غير في ما كانش، ما عنديش. شوف الناس اللي قابزين وفاتوك، نوض روح حوس على خالك وفهم منه، دير حاجة. وقيلا حتقابلني تبكي وتنوح، تالي غلط، تستاهل. ريح مختار، نعطيك درهم حق ما تركب. خلي دراهمك عندك يما، عندي وين نروح. حتسمح في حقك، هكذا انا ربيتك، هكذا رباك باباك. ماشي انا اللي سمحت في حقي يما، حقي هو اللي سمح فيا. على بالك كيفاش رباني بابا؟ رباني اللي بيعني بالرخيص بيعو باطل. ايه ربك طاير وفمك مشرك. شتي يا مليكتي جات بالزربة، نسينا حتى نلبسوك الخاتم. تستاهلي ما أكتر، تستاهلي تاج فوق الراس. نقول لك لازم تعرفي بلي نبغيك من بكري، وهادي شحال وانا طالبك من باباك. معايا ما يخصك والو، ما تخافي من والو، حتى سعد ما يزيدش يجي من جهتك. وهاد الدار نسقمها ونكتبها لك على اسمك، ما عندي ما ندير بيها. مليكتي شوفي فيها، راكي مرتي عشرة، راكي خايفة مني. على بالك بلي راني مخطوبة ولا لا؟ لا ولد عمتي نحبه ويحبني. مرتك عشرة، بابا سيفك عليا، زوجني بلا ما يفسخ الخطبة. تقبل هادي تاي وحدة ما تحبكش وماشي حباتك. ولد عمتك يخلف عليها ربي، لو كان جاي يحبك راهو تزوجك وما صبرش عليك. الخطبة سومة واللسان ما داش، وانا ديتك والخاتم في يدك. تعجبنيش، ما نحبكش، عمري لا راح نحبك. راح تولفيني وراح تولي تحبيني، راح ندلك ونعيشك سلطانة. أنا دوك نمشي، نرجع في الليل، راح يجيك واحد اسمه خليل يجيب لك القضيان. ديري لنا عشاء شباب من يديك. وما تزيديش ترجعي لي الهضرة. كيما تزوجتك ونطلق يكون بيك برا، وخلي باباك الراجل وحبيب القلب يلموك. القدر هو كل شيء، وردي بالك على كل كلمة تخرج من فمك. من اليوم تبداي تشربي الدواء. تسمعي الكلام وتاخدي الراي، تعيشي فوق راسي، تخشني راسك تندمي. مليكتي مليكتي مليكتي. أنا وأنتي عرسان جديد، خاصنا الوقت باش نتعارفوا ونتوالفوا. أنا وأنتي باين باللي متفاهمين باللي مازال الوقت باش نجيبو الدراري. تهلاي في روحك ملكتي. ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعدالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية الوقت تاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة. ردي بالك على حياتك وهناك.